الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا أكرم الأولين والآخرين، قدوة للطلاب والمعلمين، وعلى آله وأصحابه هداة الحق وناصر الدين المتين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته، والتمسك بسنة حبيبه صلى الله عليه وسلم. معاشر الطلاب، أنتم تعرفون حقا أن هذه الامتحانات والاختبارات من علامات الرحيل وأمارات السفر، فإننا نجتهد جهدا كاملا ونغتنم الفرص في هذا الزمان أيام الامتحان خاصة. لا يخفى على أحد من الطلاب المجتهدين قال الله عز وجل: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. يروى عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. أخبر سبحانه: والوزن يومئذ الحق. لذلك قد صرح الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه بأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن، فتثقل الموازين بقدر الإخلاص في النية والأعمال الصالحة. قال تعالى: فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. رواه الإمام الترمذي رحمه الله. إخوة الإيمان والإسلام، هذه الجهود كلها تذكرنا بالإعداد للامتحان الحقيقي الذي يمتحن فيه كل إنسان في الآخرة ومراحلها. لكن أسباب النجاح في ذلك الامتحان أيضا في أيدينا، والقدرة على اختيار تلك الأسباب عندنا، فلكم الخيار في ذلك معاشر الطلاب. فإن هذه الاختبارات والامتحانات تذكرنا بأن الدنيا دار الحقوق والامتحان، والآخرة هي دار الجزاء وهي الحيوان. لكي نشمر عن ساق الجد للامتحان الحقيقي الأخروي، ومن المعلوم لدينا عند الامتحان يكرم الرجل أو يهان، ويشير إلى ذلك قوله سبحانه: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. وأيضا قال جل جلاله: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. فاستعدوا لذلك وقدموا لأنفسكم ما ينفعكم في هذه الدنيا وفي الآخرة، فإن الدنيا مزرعة للآخرة. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. صدق الله العظيم. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.